الجمال ده؟ ايه الشياكه دي ب 50 جنيه؟ بالتيك الجديد ب 100 جنيه اوعى على 100 جنيه ده كاش قمر ويمشي عبايه اطفالي ب 10 جنيه كل ده ب 50 جنيه يعني كل الشغل برام بطانه على 100 جنيه على 100 جنيه يا جماعه سواري على 50 جنيه كل ده النهارده معانا على 100 جنيه النهارده على 100 جنيه يا جماعه ده برده ب 50 جنيه اسود تحفه ب 100 جنيه النهارده شكل الوان متوفر منه مقاس الجمال ده دي النهارده ب 100 جنيه بيع يا جماعه النهارده ب 50 جنيه ده معانا ب 100 جنيه يا جماعه كل ده ب 50 جنيه على 100 جنيه قد ايه كل ده معانا النهارده على 100 جنيه على 110 يا جماعه النهارده ب 100 جنيه معانا ب 100 جنيه بيع دي 50 جنيه ودي برده ب 50 عينه ب 100 جنيه الشغل ده كان ب 665 جنيه دي ملحفه كام ده النهارده معانا على 100 جنيه النهارده يا جماعه ب 100 جنيه وبس كل ده ب 50 جنيه كل ده ب 100 جنيه النهارده يا جماعه ده النهارده ب 100 جنيه تسلم معانا النهارده ب 100 جنيه برده ده النهارده معانا ب 100 جنيه يا جماعه النهارده ب 100 قطعتين 100 جنيه طيب بس يا جماعه تحفه كل ده ب 100 جنيه النهارده يا جماعه كل ده ب 100 جنيه النهارده معانا على 100 جنيه كل ده النهارده معانا ب 100 جنيه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد النهارده شغل جني يعني ما شاء الله اللهم بارك الشغل ما شاء الله اللهم بارك كتير والله انا شفت الشتوي عشان خاطر لان الشغل ده ببلاش اللي عنده اتيليه وعايز يفرشه ببلاش يجي هنا ده النهارده بالتيك الجديد ب 100 جنيه مقاسات مقاسات الوان مقاسات يا ست الكل في مقاسات منه كله مقاسات 42 44 46 48 50 يعني لابس لحد 90 كيلو اكتر شويه صح كده كل ده النهارده الوان ما فيهوش حته فيها غلطه انا عايز اقول لكم كله جديد بالتيكت النهارده على 90 جنيه الشغل ده على 100 جنيه سوري الصوره انا بقوله ب 90 ب 100 جنيه ده النهارده معانا ب 100 جنيه يا جماعه الصوره كنت بفاصل الصوره هتسلم والله كنت بفاصل وبقول له استاذ حسام 90 كان بيقول لي 100 وبصور قلت له لا ابو يوسف نقاده حبيبي تمام بص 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 كل ده معانا النهارده على 100 جنيه يا جماعه سوارهات عايز يتفرب بس عشان هو في الجنيه وعم ضاحي واخد من الشغل ده تمام عم ضاحي سواد كل ده ب 100 جنيه يا جماعه حلو قوي قوي حبايبنا كلهم انا عايز اقول لكم بصوا درجات الوانه انا طلع لك اي لون تحفه بس اي لون حلو قوي على فكره الالوان بالمقاسات كمان يعني الالوان بالمقاسات مثلا 46 46 بصوا الجمال ده كله معانا النهارده على 100 جنيه يا جماعه فساتين سواريه كل الشغل ده ب 100 متوفر منه كميات الوان وكميات متوفر منه مقاسات هوريك الكميات جوه دلوقتي كمان تمام تسلم ايدك نيجي على اللي مقاسات مفيش سواريه مقاسات وده تحفه ده شغل مصانع يا جماعه عاليه لا يا ست الكل معلش بص ده شغل بص شغل حتت كلوش شغل حتت كلوش عالي قوي ده النهارده معانا ب 100 جنيه يا جماعه بصوا بصوا حلو قوي بصوا قد ايه كل ده معانا النهارده على 100 جنيه شغل السوارات ب 100 كل ده شغل مستورد شغل مش مستورد بصوا حلو قوي قوي كل ده ب 100 جنيه النهارده الوانه برده كتير يا جماعه بالحساب هوريك الوانه كلها بعد اذنك الزيتي بتاعه بعد اذنك انا هوريك كل الوانه وده تحفه عشان داخل فيه لون تاني عشان في ناس بتحب الالوان كلها بصوا بصوا كل ده النهارده معانا ب 100 جنيه بيع كله جديد بالتيكت ب 100 جنيه 44 46 48 بمقاساته يا جماعه تسلم ايدك تمام هوريك الوانه كلها الزيتي بتاعه تحفه يا جماعه تحفه انا هوريك الوانه كلها يا ست الكل بصوا اللي جاي ده برضو حلو قوي قوي وكل ده معانا النهارده على 100 جنيه بيع سواريهات اتفضلي الشغل ده كان بكام بقى؟ تحفه بصوا التيكت اصلا الشغل ده كان بكام؟ الشغل ده كان ب 665 جنيه هتاخدوه النهارده يا جماعه ب 100 جنيه وبس مقاسات الوان اهي تسلم ايدك تمام كميات ايه يا ست الكل كلها موجود كميات يا جماعه من الشغل اهي كلها اهي تسلم ايدك وشايفه منه نقاشات تحت ولا ده حاجه تانيه اوريك الموديل ده كله ده كله احنا شفنا ده خلاص صح؟ شفنا اللون ده؟ اه ده كله ده معانا النهارده ب 100 جنيه تسلم ايديك تمام حلو قوي قوي ما فيهوش غلطه يا جماعه والنبي يا جماعه اللي عنده تعليق كله كويس يعلقوا اللي ما عندوش تعليق وحش ما يعلقوش بعد اذنكم كل ده ب 100 جنيه تسلم ايديك تمام حلو قوي انت شفتي ده يا ست الكل اه شفنا ده خلاص شغل تحف يا ست الكل بص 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 شغل مش موجود بره استنى لي بس ايه الجمال ده ده النهارده معانا ب 100 جنيه يا جماعه انا عايز اقول لكم تحفه بصوا الله ده مش اسمه ايه مش تل لا تل ايه ده عامل زي الاورجانزا لا ده اورجانزا اورجانزا مش تل اورجانزا تحفه ده اورجانزا ده غالي يا ست الكل هو تل على اورجانزا 500 جنيه تمام 500 جنيه بصوا النهارده هتاخدوه ب 100 جنيه يا جماعه الاورجانزا هيتكلف 500 جنيه النهارده ب 100 بمقاساته يا جماعه والوانه الوانه كلها البنفس اللافندر تحفه قوي قوي بصي كده يا ست الكل بصوا كل ده معانا النهارده على الوانه ايه كل ده ب 100 جنيه النهارده يا جماعه تسلم ايدك تمام طلع لي الاسود بتاعه كمان والاسود الناس العشاق الاسود اه حلو قوي برضه بمقاسات وكل ده النهارده معانا على 100 جنيه 100 جنيه يا ست الكل رزق اللي يلحق يا جماعه ب 100 جنيه تسلم ايدك بص كده يا ست الكل الالوان حلاوه الحته بص بص اللون البني برده كل ده النهارده معانا على 100 جنيه تسلم ايديك شغل البلاش زي ما انت كل جنيه بالوانها يا جماعه بمقاساتها كل جنيه بالوانها تمام تسلم ايدك بسم الله الرحمن الرحيم بصوا كده معانا بقى التحفه دي بقى يعني بصوا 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 الوانه قد ايه يا جماعه دي تحفه دي حلو قوي
لا دي تحفه. ده النهارده 100 برضه. ده نازل من تحت سمكه. ده تايبست يا جماعه، اسمه تايبست كده، ده ب 100 جنيه تايبست يا جماعه، تحفه. لا بص يا حلو قوي قوي، ما انا مسكت قبل التصوير. ده اللي هو الفوم يا جماعه. ده الفوم. انا عايزك انا ما عنديش تولي، ده مش تولي. اه حلو قوي. مسك كده، ده مش تولي. هو تولي بس نظيف. ده اورجانزا. ده تولي نظيف وده شغل نظيف. حلو قوي قوي. وكل ده النهارده معانا ب 100 جنيه. بص حتى الستان عامل ازاي بتاعه عشان تكون تحفه. حلو قوي يا جماعه. الوانه كل ده الوانه ب 100 جنيه النهارده، اي فستان من دول ب 100 جنيه. الحلو ده انا مخبيه ورا اهو. اه الله. الحلو ده انا مخبيه ورا اهو. تحفه. حلو قوي قوي. بس ده جاي على كلوش، الثاني تايبست. اه ما هو انا عندي منه، عندي منه موديلين، موديل تايبست وموديل كلوش. افرد لنا بس الكلوش من تحت كده. ثواني يا استاذ حسام، كل ده ب 100 جنيه النهارده يا جماعه بيع. حلو قوي ده. ب 100 جنيه بيع. تمام. وده تايبست برضه على 100. ده ببلاش. رزق اللي يلحق منه والله. الشغل ده ببلاش. حلو قوي. كل ده النهارده ب 100 جنيه. ست كل الشغل ده ببلاش. رزق العرايس، رزق العرايس ورزق اللي عايز يفتح اتيليه واللي عايز تجيب حاجه سواريه. والله ما شاء الله من فضل ربنا، انا عندي زبون دلوقتي 1000 حته والله، واخد 1000 حته. تحفه. كل ده ب 100 جنيه النهارده يا جماعه. من فضل ربنا. اي فستان من دول ب 100، وده كل لوكسيات زي ما انتم شايفين ب 100. كده انا هجيب لك اللون اللي عجبك انت بقى. اللون ده كان عاجبني اول ما دخلت قوي. اللون ده تحفه يا جماعه، المنت جرين ده تحفه. ده النهارده برضو معانا ب 100 جنيه. برضك بص سمك، بص عامل سمكه ازاي، بص سمكه من تحت. بص تفصيلته ست. تسلم ايدك. وكل ده ب 100 النهارده. ب 100 جنيه يا ست. بصوا الفستان ده سواء بقى تايبست، خدوا سكرينات، ده سواء تايبست او كلوش ب 100 جنيه. تسلم ايدك. تمام. دي الحته دي عايز الناس تيجي عليها، لان انا لسه مصورها. دي حلوه قوي دي يا جماعه. حلو قوي. حلو قوي ب 100 جنيه. دي حلوه قوي. تسلم ايدك. دي 500 جنيه. بالوانها برضو مستريح. تمام. تسلم ايديك. قصيره. عندنا القصير. انا عايز اقول لكم مش بس اللي بيلبس قصير ياخدها. لا ممكن بس برضه عروسه يا جماعه تاخد قطعتين تلبسها في شقه. ده فرح عشان يفصلوه 500 600 جنيه. النهارده ب 100 جنيه. ب 100 جنيه يا ست. تمام. بالوانه ب 100 جنيه والاسود ثابت. ب 100 جنيه يا ست الكل. بص كل ده النهارده ب 100 جنيه. ادي اتنين. فستان قصير ب 100. برضك. وتقدر العروسه تاخده زي لانجري شقه يا جماعه. يعني فستان شقه. شيك قوي. هيبقى شيك ومش بتمن لانجري ب 100 جنيه كل ده يا جماعه ب 100 جنيه. انا عايز اقول لهم بس ان هو كلوش يا استاذ حسام. بص كلوش قد ايه؟ كل ده النهارده معانا على 100 جنيه. حلو قوي. الساده الساده. بص امسك انت الخامه الساده. الساده سكوبه، سكوبه طري وتحت تل مطرز مطعم قطيفه. عندي منه موديلين. والاسود. الموديل ده يعتبر موديل تاني ما فيهوش تشجيره، اللي بيحب الاسود في اسود. تمام. كل ده النهارده ب 100 جنيه. اللي بيحب الاسود في اسود يا ست الكل. على 100 يا جماعه. بص الحته وجمال الحته. شكلها تحفه. تحفه. تمام. تسلم ايدك. ده القصير اللي هو ب 100. ايوه يا ست. في ايه تاني معانا؟ انا هفرجك على حته بقى انت عجبتك، انا عارف انها عجبتك عشان تفاصيلها حتى. بوم يا جماعه والله العظيم. بوم البوم البوم. الكم بوم دي كمان دي. كمين في بعض. دي مش بوم. بص الكم. بص كمين في بعض. وكل ده معانا النهارده على 100 جنيه. حلو قوي. دي اورجانزا. الحته الستان اللي تحت. ودي ستانه. بصوا الكم واخد ستان. بص الحته تحفه. وكل ده ب 100 جنيه. بص دي الحته عامله ازاي؟ حلوه جدا جدا. بص الستان كلها اتلبس ايه؟ 75 80. الخامه الساده. بص السهل. بص الشغل واخده لمعه حلوه قوي. ده مش تولي، ده اورجانزا. ده اورجانزا طري. ايوه. كل ده النهارده معانا على 100 جنيه. كلها ايه يا ست الكل؟ بص المنتج بتاعها حلو قوي. هجيلك من هنا الاول. نيجي من هنا نشوف بقى الشغل ايه. تحفه. بص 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 انا معايا الحته دي ستان من فوق. انا معايا حته بكلوش من تحت. انا هجيب لك فيها اللون الصغير. إيه؟ مش عايز اصغر مقاس. تمام. ايه الجمال ده؟ بص ادينا وشها كده. دي كلها ستانات. الحته دي انا واخد منها البنت. تمام. تحفه. الحته دي انا واخد منها. دي النهارده معانا يا جماعه على 100 جنيه. بص الكل معلش الحته دي حلوه قوي قوي. بصوا الشيك انا عمال ارجع لكم كده لو سمحتي. اه ما انا شفت ده كله. ده ستان مبطن والبرا من جوه مبطنه. كلها براها. كل الشغل براها مبطنه. كل الشغل برا مبطنه على 100 جنيه. كله ب 100 يا جماعه. ده يا ست الكل على بادي. انا اسف يعني لونه موف او لونه تمام اللي هو الكافيه اللي هو الفضي ده يا ست الكل بقى تحفه. كل ده النهارده ب 100 جنيه. تسلم ايدك. تمام. اللون ده اللونين يا ست الكل البنفسجي والنبيتشي كل ده ب 100 جنيه النهارده. تسلم ايدك. تمام. تحفه. اه دي حلوه قوي برضه. خلي بالك اما ارجع لك كده تيجي كلها قوي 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 خفيفه. بص واخده قصر تحفه. حلو قوي. وكل ده النهارده معانا على 100 جنيه. انا عايز اقول لكم والله العرايس ممكن تاخد ده تستخدمه زي حاجه يا سواري بيتشي تحفه ب 100 جنيه. مش بحاجه 100 جنيه. 8 شوكولاتين انت قلت لي 8 شوكولاتين. قول الحق. مش انا اللي قلت والله. كل ده النهارده معانا يا جماعه على 100 جنيه. حلو قوي. كل ده ب 100 جنيه. كل الحته عامله ازاي؟ تسلم ايديك. حلو قوي على 100 جنيه. وجمال الحته. تمام. تسلم ايدك. الشغل ده في شغلتنا احنا اسمه نوفيتيه. تمام. يعني نوفيتيه يعني شغل نمره واحد. نمره واحد. الشغل ده ما نعرفش نجيبه تاني خلاص. تسلم. يعني هي بيعه كده وخلصت. تمام. بصوا اللي جاي ده اورجانزا. ده انت عجبك قوي. ده اورجانزا صافي يا جماعه. كان منه التل كمان تحفه.
ده النهارده ب 100 جنيه ولا 500 600 جنيه تكلفه. اورجانزا صافي يا جماعه ب 100 جنيه ولا 500 600 جنيه تكلفه. ده اللي هو الهاف شولدر ب 100 جنيه. اسف يعني ممكن كمان دي ينفع عروسه مثلا في خطوبه ممكن في حنه في قرايه فاتحه في شبكه في بيت عائلي ب 100 جنيه. كل ده النهارده معانا ب 100 جنيه وهيبقى الفستان عندك على طول. بصي بصي كلوشه قد ايه تحفه. كل ده ب 100 جنيه يا جماعه. تسلم ايدك. الوانه كلها حلوه. هجيب لك الوان. اتفرج على الالوان. بص الرصاصي برده بتاعه كل ده ب 100 جنيه النهارده. تحفه عالميه. الاسود بتاعه بصوا الاسود برضو. الاسود انت عجبك قوي. الاسود تحفه ب 100 جنيه النهارده شكله شيك قوي. الاسود ب 100. بصي يا ست الكل. لا وشايفه اللون ايوه ده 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 تحفه. ده حلو قوي. ده النهارده برضو ب 100 جنيه يا جماعه. كل ده ب 100 جنيه النهارده. بصي جمال الشغل يا ست الكل. تسلم ايديك. واخد كوسر من هنا. بصي الشغل وجمال الشغل. والمنت جرين ده تحفه برضو. بصي انت جمال الشغل. ده برضو ب 100. بالله عليكي بصي جمال الشغل وقولي لي. الشغل كله حلو قوي يا جماعه بجد. بصي جمال الشغل. اللون ده الشياكه ب 100 جنيه. كل ده ب 100. الستاند بيبقى بالوانه زي ما انتم شايفين على 100 جنيه. انا عندي شغل كامل منه. تمام تسلم ايدك. بصوا دي برضو ايه الجمال ده. دي النهارده ب 100 جنيه بيعي يا جماعه. ايه الجمال والشياكه دي. حلو قوي قوي. يعني لا انا ماليش دعوه بالناس اللي بيبيعوا ده النهارده. استنى بس مفيهاش غلطه. دي النهارده ب 100 جنيه. شغل بص يا ست الشغل بالتيكت يا جماعه. الاسوره ستان كده زي ما انتم شايفين يعني. شغل لوكس يا جماعه. البرام بطانه ده ست كل ده مقاس 42. ده كله مقاسات. ده مقاس شغل عالي قوي النهارده على 100 جنيه. يعني في الموديل ده ده اصغر مقاس. تمام ب 100 جنيه يا جماعه. بص اصغر مقاس لابس قد ايه؟ يلبس معانا 75 كيلو. طب 50 يلبس قد ايه؟ لا 50 يجيب معانا ايه؟ 90 كيلو؟ 90 حلو. كل ده النهارده معانا على 100 جنيه. على 100 جنيه تسلم ايديك. الفيديو كله سوارين النهارده. البلوزه اللي عايز بقى البنات الصغيره اللي عايزه بناطيل. طب اسعر لك ولا ايه؟ اه اقول طب اللي هتقول احنا موافق. بس مش انا كنت هبيعها ب 75 جنيه. لا انا هقول لك حاجه ثانيه خالص. بما ان الفستان ب 100 ناخدها ب 50. دي ب 75 ماشي. ب 50 جنيه. ب 50 جنيه. دي النهارده ب 50 جنيه. بصي الحلاوه. البلوزه يا جماعه النهارده ب 50 جنيه. امسكي الخامه بعد اذنك معلش. قرب لي قرب لي. ده اورجانزا. دي اورجانزا يا جماعه قمر النهارده على 50 جنيه. الحقوا يا جماعه العروض. انا ما عنديش حاجه. في اسود وفي ابيض. الخامات وحشه لا كل الخامات زي ما انت شايف. تمام تسلم ايدك. بصوا برده في بلوزات معانا كاجوال برده. انا مش هسعر تاني عشان ما اظلمكش. فانت قول لنا انت دي ملحفه كام؟ قولي رايك بس قولي تحفه. كام استنى اخد سكرين طيب؟ كام النهارده؟ ب 110 ب 110. دي النهارده معانا على 110 يا جماعه. شغل لوكس ب 110. دي قطعتين. دي قطعتين ب 110. بص تحفه. تسلم ايديك. الله تحفه. بص من هنا. كل ده النهارده ب 110. الشغل تحفه قوي يا جماعه على 110. بص يا ست الكل جمال الحته. واللي جايه دي؟ بما ان الثانيه 75 نسعر دي برضه. لا دي ب 100 جنيه. دي النهارده ب 100 كنت عاملها ب 75. اوعي دي ب 100 جنيه. دي ب 100 استنى لنا ناخد سكرينات. كل ده النهارده معانا على 100 جنيه شكلها حلو قوي. تلبس محيرات يا جماعه. وكل ده معانا النهارده ب 100 جنيه حلو قوي بالوانها. وفي الاسود بتاعها شايفاه تحت عشان الاستاذ حسام رماه في النص. ده معانا النهارده ب 100 جنيه برضه حلو قوي قوي. جاي لنا انت بتونيكات كام قبل ما ترمي؟ انا شايفه لا انا شايفه تقفلت الكم من هنا واخد بومبيه شكله حلو قوي. ده تل انا بس بشوف لكم. ده بصوا مكتوب كام. لا استنى بس ده ب 455 جنيه. طب الست ب 100 جنيه. ب 100 جنيه يا لهوي ايه الجمال ده يا جماعه. كل ده النهارده معانا ب 100 جنيه بدل 455 ب 100 جنيه. ب 100 جنيه يا ست كل ده ب 100 يا جماعه. ايه الجمال ده. النهارده عرض بوم بجد. غبنا ليكم من هنا من المكان بس رجعنا لكم بعروض حلوه. ده برضو قطعتين بكام؟ ب 100 جنيه. ب 100 جنيه قطعتين. ب 100 جنيه. كل ده النهارده ب 100 قطعتين يا جماعه زي ما انتم شايفين. كله ب 100 قطعتين شكله تحفه. وده يمشي معاكم شتوي لو هتلبسوا تحته حاجه تقيله او تبدلوا الابيض ده بحاجه ريب مطلعه كده. نعملها كده في الفيديو عشان الناس. عشان حبايبنا. بحب الناس والناس تعرف ان انا بحبها. كام النهارده؟ ب 10 جنيه. ب 10 جنيه. في منه؟ في منه كتير. كتير ب 10. طب استنى اما ناخد بس سكرين. ده انا هاجي لكم اهو. بصوا في منه ولا هو ده كله وده كله؟ في منه ولا لا؟ في منه ده في كميات كتير. امسك لنا طيب اخد سكرين. جريتنا احنا وراك كده وما خدناش سكرين. على ب 10 جنيه. يعني بص ده كاش قمر ويمشي عباية اطفالي ب 10 جنيه. حلو قوي قوي. دي ب 10 جنيه. يا بلاش. ده بكام؟ حزام. استنى ما ترميش الا لما اقول سعر. كام؟ اللي هتقولي عليه. لا حرام. اقول لك ب 20. عرفت بالله على كام النهارده؟ ب 50 جنيه. ب 50 جنيه. كل ده ب 50 جنيه. انا عايز اجيب لكم ببلاش والله يعني. عايز اخد بلوزه والتانيه هديه. بكام طيب قبل ما نرمي؟ ب 50 جنيه. ب 50 جنيه. دي ب 50 جنيه. ودي برده ب 50 جنيه. حلو قوي قوي. تسلم ايديك. في ايه تاني معانا 50؟ انا جايه لك اهو. بص اللي جاي ده كام؟ 50 جنيه. 50.
كل ده بخمسين جنيه. اي بلوزه من دول بخمسين جنيه النهارده يا جماعه. والله تحفه حلو قوي. والله الشيكه حلوه مالها دي جبير حلو قوي بخمسين. خمسين جنيه حلو قوي قوي. كل ده بخمسين جنيه يا جماعه. بس دي قطعه قطعتين ثلاثة في الموديل يعني اه بس مشكله. كل ده بخمسين جنيه يعني دي في منها اه هي وسط تحفه بخمسين. انا عايز اقول لكم مصانع وبراندات يا جماعه. انا بس بشوف لكم كل مكتوب سعر. كل ده النهارده بخمسين جنيه زي ما انتم شايفين. تسلم ايدك. اسف يعني عندي منها 30 40 حته 30 40 قطعه على 50 جنيه. انا بس عايز اقول لك بس بصوا مكتوب ايه 250 جنيه هتاخدوه النهارده ب 50 جنيه. رب مضلع يا جماعه على 50 جنيه يا بلاش يا بلاش. حلو قوي. في وسط الكلام اهي. اه ده قطعتين. استناني بس دي بكام دي؟ اوعي تاخدي. ما انت ممكن تاخديها. مش هاخد ده والله. لا لا ب 50 جنيه. ده جيبه بالجاكيت ب 50 جنيه. لا جيبه دي ايه؟ ده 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 توب. طب انا حاسه جيبه. لا توب يا ست. جيبه قصيره بجاكيت. لا لا توب توب اكيد. لا توب والله. اصل طيب ماشي. لا توب ده توب بالجاكيت ب 50 جنيه. حلو قوي. قطعتين ب 50 قوي يا ست كله والله. تمام بس شكلها شيك قوي. دي برضه عندي 40 حته ولا حاجه. دي النهارده برضه ب 50 جنيه. ايه الجمال ده؟ ايه الشياكه دي ب 50 جنيه؟ حاجه كده عظمه يا جماعه. ب 50 جنيه بلاش النهارده. تمام الله يخليك. اي حد زعلان مني ما يزعلش مني بالله عليك. كان استاذ حسام احنا عندنا عربيه شغل مسروقه. عندنا عربيه شغل مسروقه. عندنا شغل. الدنيا عندنا مقلوبه ام مكه عارفه. تسلم ايديك. تعبتك معايا والدنيا مقلوبه. تسلم وتعبتك معايا. الفيديو العنوان بالتفصيل هينزل لكم صور حالا. هسيب لكم الارقام طول عرض الفيديو. بحبكم في الله واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. الله. هنيجي بقى العنوان وازاي نوصل. انا هجيب لكم من عند الجراج ومحطه المترو. ده المسرح القومي. المسرح القومي ده جنب الجراج على طول. بصوا ده الجراج ده. اول ما بنخرج على طول محطه المترو بنخرج من الشارع اللي بين المسرح القومي وبين الجراج. هنخرج على طول في وشنا هنا هنلاقي كوبري الازهر زي ما انتم شايفين كده. انا بديكم علامات مميزه للمكان. وعلى اول قدامنا كمان كده اللي هناك ده اسمه رصيف حلاوه. احنا المفروض هنمشي على طول لحد الوش هناك كده. العماره اللي في الوش دي همشي معاكم برضو واديكم علامات مميزه للمكان. هنفضل مكملين وماشيين زي ما انتم شايفين كده. انا جايبه لكم المره دي التصوير بتاع رامي سنتر من اول المسرح القومي ومن اول جراج العتبه كمان عشان اللي مش عارف يوصل. انا صورت لكم قبل كده من اول شارع الجيش وفي ناس ما عرفتش توصل. فالمره دي صورتها لكم بقى من عند الجراج ومن عند محطه المترو كمان. هنعدي ونمشي كمان. ده رصيف حلاوه هيقابلنا في السكه كده برضو. هنفضل مكملين. انا بديكم علامات مميزه للمكان وازاي توصلوا. هنكمل على طول. احنا ماشيين من جنب كوبري الازهر. لو انتم شايفين كوبري الازهر اهو. احنا هنفضل ماشيين من جنبه على طول زي ما انتم شايفين. يعني خرجتوا من محطه المترو وبصيتوا على طول يمين هتشوفوا كوبري الازهر ده. هتطلعوا عنده وتفضلوا ماشيين من جنبه زي ما انتم شايفين كده. هنعدي كمان ده كده. ده شارع الجوهري وده بريموس. بصوا ده بريموس بعد رصيف حلاوة على طول. هنكمل بعد بريموس برضو ونفضل ماشيين. والشارع اللي قدامنا ده كمان شارع الجيش. يعني ده بريموس عند شارع الجوهري وده شارع الجيش. واحنا المفروض هنروح عند بتاع العجل اللي عملت لكم عليه زوم دلوقتي. هنعدي الطريق كده ونفضل مكملين. انا ماشيه لكم بس من الجنب ده على طول عشان اوريكم علامات مميزه قدامي على طول. هنفضل مكملين وماشيين. هيقابلنا كمان منفذ بيع القوات المسلحة على شمالنا. هنفضل مكملين وماشيين على طول جنب كوبري الازهر زي ما انتم شايفين كده. بصوا كل شوية اوريكم كوبري الازهر. احنا مكملين وماشيين لحد محل العجل اللي انتم شايفينه ده. هندخل في الشارع اللي جنبه على طول. ده اسهل طريق ممكن توصلوا ليه. بصوا على اوله سوبر ماركت اسمه الرضا برضو. هنفضل مكملين. الشارع ده اصلا غالبا بيبقى كله عجل. بيبيع عجل للاطفال عجل كبار زي ما انتم شايفين كده. مشايات ببيهات. فهنفضل مكملين وماشيين زي ما انتم شايفين كده لحد ما هيقابلنا المحل ده اسمه ماهر. احنا هندخل من جنبه على طول. بصوا هندخل من الممر اللي جنب محل ماهر ده على طول كده. يعني يمكن صورت لكم بدري عشان اعرف اديكم علامات مميزه للمكان واعرف اصور كويس. يعني لو كان استنيت شويه ما كنتش عرفت طبعا اصور خالص. هنطلع معاكم السلم زي ما انتم شايفين كده السلالم دي ونكمل. بصوا هنلاقي برضو مصنع قمر للبليسيه. ابو قمر للبليسيه. هنكمل ونمشي. انا بديكم اي علامات مميزه في المكان تدلكم ان انتم لسه ماشيين صح لحد دلوقتي. هنكمل. احنا كده خلاص دخلنا مع بعض. قربنا على سنتر رامي. بصوا هنلاقي شركة التبارك دي برضو. شركة التبارك دي على اول الشارع. هنخش من جنبها على طول من جنب شركة التبارك. هنلاقي هنا برضو دي اليافطة مكتوب عليها شركة التبارك برضو. هنخش من العمارة دي وهنطلع للدور التاني علوي مكتب رامي سنتر. احنا كده كنا خلاص وصلنا معاكم كوم الشيخ سلامة. من اول ما بدأنا نطلع السلالم اللي فاتت دي كنا وصلنا كوم الشيخ سلامة. اول ما هنطلع الدور التاني على طول زي ما انتم شايفين كده هنلاقي مكتب رامي سنتر اللي عملنا منه الجولة النهاردة. انا النهاردة بقى وصلتكم محطة المترو لحد المكتب فوق. يا رب تكون الجولة عجبتكم وعرفت اقولكم على الطريق صح. ما تنسونيش في اللايك واشوفكم على خير في جولة جديدة ان شاء الله.